هادو نتوما، على السلامة، جوزو جوزو. لا باس. وعلاش تشقوا رواحكم هكذا؟ صحيتو صحيتو، تفضلوا تفضلوا، تفضل كريم، تفضل فريد، تفضلوا، على السلامة. والله غير حتى عندهم خدموا في زوج ربحوا مليح. على السلامة، مرحبا بكم. الله يسلمك يا مدام. ان شاء الله ما تبحرتوش، لقيتو بالخوف الدار. سقسينا دراري صغار على الطبيب، جابونا حتى لباب الدار. بصح الطبيب معروف هنا، كاع يعرفوه. صح. تفضل. الله يسلمك مدام. نعم. مبروك عليكم العتبة. يبارك فيك يسلمك. والطبيب راح يخدم هنايا؟ لا لا، هذا الوقت الطبيب مازال يخدم في السبيطار. طبيب على سلامتك، جيت نشوف الا كاش ما يحتاجوا الضياف تاعك. ضياف؟ اوه جا الشيخ والعجوزه. مليح مليح. لا لا، رجال هادوك اللي جاوك. رجال؟ واش بو رجال هادو؟ وقيلا ما على بالكش وانا. لا لا على بالي على بالي، مش انت ما على باليش انت. هادوك رجال، ايه على بالي على بالي. إيه. رجال كاع وراهم الفاتح هادو، الفاتح هادو، الفاتح هادو. ها هو الثلاث كبير على الفاتح هادو. يكون الطبيب هذا. وين؟ وراهم فتح. الفاتح الفاتح، حين يهبلونا الفاتح. الفاتح وين نعرف انا بكم؟ طلبة نتاوعي جاو يباركونا على الدار. مرحبا بكم. صح. صلاتنا بركة. دكتور زوجي. شرفين شرفين. بروفيسور وقايم بكم. عطيها الصحة. الله يبارك. كان شيوخها كامل بحالها، نخرجوا علماء بطومة. الله يسلمك. انتوما المستقبل تاع البلاد. ها bien sûr. صح. ها يا سيدي، يلا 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 كلوا نروحوا. انت ريحوا. مازال الحال. بارك الله غير نروحوا هذاك. مرحبا زيارة بكم. خفيفة. مرحبا بكم وقت اللي تحبوا. على خير مدام. بالسلامة بالسلامة، زارتنا بركة. بالسلامة بالسلامة. Et voilà. Ouais. قايمين بيك الطلبة تاعك. معلوم. Et comment؟ وجا وحدهم ولا عرضتيهم؟ لا لا جاو وحدهم. كي سمعوا بينا باللي بدلنا الدار. ايه. سقساو علينا مساكن حتى جابوهم حتى للباب. C'est gentil. Oui bien sûr, c'est gentil. حقا. أنا عرضت بابا ويما. واش تخمي نديروا لهم دواره؟ Non, ça va pas. وعلاه؟ عرضتهم صح. ايه تليفونيت في الخدمة قالوا لك نجيو. تحمان. وشنو؟ ياك على بالك اليوم السامية صاحبتي وراجلها يجوا. يا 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 يا. إيه نسيت، إيه نسيت. راحت من بالي. إيه على بالي، هاني فكرتك. راحت من بالي، c'est vrai اليوم سامية وراجلها. يلا. Façon يما وبابا يجيو غدوه. لا شوفي ديروا لهم دواره. Pardon؟ واش قلت غدوه؟ ايه. اوه دحمان، il en est pas question غدوه. Il en est pas question غدوه على خاطر عندي rendez-vous. صح دحمان، قبل ما دير حاجة سقسيني. صح. إيه انا نكزيستي ولا ما نكزيستيش؟ صح صح. إيه سقسيني. إيه ناقشني. صح. ما ديسيديش وحدك. لا لا ماشي décider. واشنو مالا؟ قلت انا S'il te plaît دحمان، chaque fois tu me le fais. صح. كل يوم ديرها لي. لا لا ماشي. تعرض وحدك. راك وحدك عايشه هنا في هاد الدار. ما عنديش قيمة. صح. ما عنديش قيمة في هاد الدار. S'il te plaît دحمان، ما عنديش قيمة. عندك قيمة، عندك. كيف هي مالا؟ ناقشني، عندي programme. صح. عندي programme نهضر معاك، ناقشني. يلا. Non non. طب دوك نجيب لك كاس. Oui طبيب هنا، انا زميلته. سي دحمان. Oui زميلتك. زميلتي. تفضلي تفضلي عس. اوه دليلة. اوه واش راكي؟ لاباس بخير؟ واش راكي مع الصحة؟ بخير؟ فريدة. فريدة تخدم معايا في المستشفى. هذه دليلة زوجتي. متشرفين. يسلمك. خير ان شاء الله. قولي لي. انا. مجيد ما جاش معاك؟ لا لا ما جاش. يماه مريضه. راه معاها. ما سمعتش. Bon ولا هذاك طلب مني باش نلحقو. صح انا ندير la garde، ما كاش مشكل. ما كاش مشكل. ويمات مجيد ما فهمتش واش كاين شنو. والله ما نكذب عليك ما فهمنيش. صح. شوفي la garde كلي متهنيه. D'accord. قهوة قازوزه. قهوة قازوزه. نوصلك حبيبي نوصلك. اصلا نجيب معاك. بالسلامة. وما لا نقولك بقى على خير. بالسلامة، ما يكون غير الخير ان شاء الله. ان شاء الله. ظريفة زميلتك هذه. بنت فاميليا. تعيط لها دليله. ايه تفرفشت. فرفشت. بصح جاب لي ربي قلت لها نشد لك la garde. Oui la garde. لا ما نبطاش في la garde، ما بطاش ندخلها خرجه. Mais t'as intérêt ما تبطاش. ما بطاش. وانتيا Oui واش وجدتي لحبابك اللي حين يجيو؟ Eh ben justement بقات la pizza انا حابة درك نروح نجيبها، مازالك هناياك. انا ما نبطاش. بصح دحمان. نعم. الكوزينة. واش بيها الكوزينة؟ العسل يا قمر الزمان ويا لون العسل يا لون يا قمر الزمان. Oui oui. مساء الخير. اهلا. هنا دار الطبيب دحمان. نعم هنا خير ان شاء الله. انا سامية حبيبه دليله. وهذا راجلي. مرحبا بكم. جوزوا جوزوا مرحبا بكم. الله يسلمك. جوزوا سامحوني زميلاتي. واش راك لاباس؟ واش راك مع الصحة؟ مرحبا بكم. الله يسلمك. واش راكم؟ لاباس وانتم؟ بخير لاباس الحمد لله. الله يهنيك. دليله راهي هنا. دليله ما تطولش دوك ترجع. معليش. هاي غير هنا برك. معليش. انا كنت عندي شوية شغل نكملوا في خذ راحتك خذ راحتك. سامحوني. ها راك مسامح. وراي هاد الهميه هذه دوك انا خلاتني وحدي انا دروك انايا وراي هاد الهم واش نقابل بهم من الناس؟ واش نعطي لهم يا ربي؟ واش نخليهم ربي العالمين؟ وراي هاد الهميه هذه وين راحت هذه؟ وين راحت؟ وين راحت؟ وين راحت هذه؟ اوه دحمان. C'est pas vrai سامية. حنونتي c'est pas vrai. اروحي الهرابة اروحي. Très bien. Changé. Ah bon, par contre, toi, tu as embelli. Ça va très bien. ما تبريزونتينيش. نقدم لك راجلي شعبان. معرفة خير على كل حال. هذه هي حبيبتي دليله اللي كنت نكلمك عليها ديما. على بالك عرفتك قبل ما نشوفك. Ah bon؟ من الصباح لليل وهي تهضر لي عليك. حتى انا نعزها بزاف يا سي شعبان. على بالك عشرة طويلة بيناتنا. جوزنا القراية كاع كيف كيف. كانت لي. انا ما نحكيش. والله غير صح. انا ما نحكيش. تعرف نصبحوا بسامية. شوفوا. نفطروا بسامية. ونعشيو بسامية. دحمان راجلي دكتور. الله يبارك معك خير. شراكي سامية c'est pas vrai والله ما ظنيت تجي. غيبه. Oui حتى نعرضك. C'est ça. دكتور الله يخليك. شوف j'ai garé la voiture غير تحتاني خايف دراري كاش ما يخربوا لا ما ولا. يمسوش ما يمسوش. Non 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 ياك غلقتها مليح. مغلوقه bien sûr. C'est bon c'est bon. يا جماعة انا ما نفطرش. سامحوني يخليكم. معليش روح الله يسهل الله يسهل. هاك مسامح. Ça va وانتم مع السلامة. الله يسلمك. والله غير فرحة كبيرة. الله يسلمك معرفة خير على كل حال. الله يسلمك على السلامة. Très bien. سمحوا لي دكتور الله يخليك ما تخلينيش وحدي. لا ما نبطاش ما نبطاش. صح راني هنا تسيبني هنا على كل حال. J'espère ما تبقاش دحمان. ايه حقا ما تنساش تجيب لنا شوية فاكهة وانت راجع. D'accord D'accord. هاي بالسلامة. Alors قهوة ولا لاتاي؟ شقيش روحك دليله. كيفاش هذا ما S'il te plaît. جيب القهوة ولا لاتاي واحدة منهم. Voilà. Bon مالا السنة نجي معاك. اروح. Oh دحمان toujours c'est comme ça. واش دليله خليني نعاونك. Non والله ما تصرف. Si دليله. Non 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 والله غير تقعدي ça va pas. Non. Non, y a pas grand-chose à faire. اقعدي حنونتي. Voilà. Voilà. J'espère que tu aimes le jus. Oui, merci. تشقيش روحك دليلة. اه je t'en prie، لا ما شقيتش روحي على جالك، على من نشقي روحي؟ عايشك مسافة. Pardon. معليش. تعودي الصباط. C'est pas grave. تعرفي شو يخصكم هنا؟ يخصكم بامبينو. مازال ما فتحش ربي حنونتي. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. Comment tu fais pour rester aussi mince, Samia? Qu'est-ce que tu as fait? De l'aérobic. Tu as de la chance. أنا والله ما عندي الوقت. دوك نجي. نسرين بنتي، خير ما جابك. قالت لك يما إلا عندك شوية حميصة. حميصة؟ مشمخة ولا يابسة؟ يابسة. لا لا يا بنتي، ما عنديش اليابسة، عندي غير المشمخة. معليش نديها مشمخة. دوك نجيب لك، استني. ها صحة طاطا دليلة، بقاي على خير. سلامة بنتي. سامية حنونتي، سمحي لي، c'est toujours comme ça. اسمح دليلة، ما فيها والو. Oh mais ما تبدلتيش، دايما لازم ترمي يدك. C'est gentil. Pas de quoi، واش بيكي موالفه بهادشي وما راحش نتبدل. Ça oui. اسمعي، قولي لي واش هاد الجيران اللي عندكم مخصوصين شويه؟ هذا هو حالة الحي الشعبي، واش تحبي ندير لهم؟ En tout cas انا تهنيت منه من نهار طلعنا la villa نتاعنا. La villa؟ Oui، تمن بياسات، كوزينه، حمام، salle de bain، جنان. جنان؟ بصح دخت الخاطر، ما كان لا جار لا واحد يونسك. سامية حنونتي، سي شعبان واش خدمتو؟ شعبان يا خ كان مهندس زراعة. ما خلاوش يخدم، بدل. واش راه يدير درك؟ Les affaires. Les affaires؟ Oui، ومن نهار دخلها les affaires يا اختي الحمد لله رانا لاباس علينا. Eh ben c'est bien. وانتي سامية راكي تخدمي ولا؟ لا لا صحة، حبست، راني غير مع الخرجات والتحواس. Et puis راني نخمم بالك نفتح salon de coiffure. C'est pas vrai، وليتي تحفي؟ وعليك دليلة، تعرفينيش انا نحفف. الا ماشي شعري ما نقدر نمس شعر حتى واحدة اخرى. وحقا ويماك مازالها معاك؟ لا لا، يما خليناها في البارتما ديالنا. في البارتما ديالكم، c'est bien. ايه تفضلي، عاونيني يا حنونتي، عاونيني. Bien sûr, bien sûr. حنوني. السلامة. قلقت يا اخي؟ Non, pas du tout. اسمح لنا يا سي شعبان، طولنا عليك. ها. معليش معليش يا مدام، انتم حبابات وعندكم مده ما تلاقيتوش، c'est normal. بصح. قالت لي ساميه بلي تقري في الجامعه، يخلصوكم مليح زعما؟ خلاص، موظفين الدوله، راك تعرف. حتى انا كنت موظف ونعرف، bien sûr. تفضل يا سي شعبان، مدي. يعطيك الصحه مدام، صحيتي. تفضلي، تفضل سي شعبان، كل قطعه. لا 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 دليل، القاطو ما ياكلش شعبان. نسيت بلي عندك مرض السكر. خلينا مرض السكر هذا، مرض السكر. شعبان. خليه سامية شوية برك. تفضل سي شعبان، تفضل. صح. بارك الله فيك. يسلمك، كل كل بصحتك. فارة ونطلع عليك غير نفصل لك هذه. هذه الياقوت كوسيرجا، كنت تداوس مع واحد من الجيران. اسمع انت، ما زيدش نعاود لك. ها كسرتوا الدروج، خبشتوا الحيوط، حتى الخيط تاعتي نسيتي كليتو كي الفيران، وتزيد يماك ترمي شكارة الزبل في الدروج، وانت قد العلوم ما تقدرش تحبطها الزنقه بالفا. يا هاد المره غير نشتكي بيكم. ها. وانا علاش ما هضري معاها هي؟ واش كاين؟ راك تشوف يا طبيب؟ واش كاين؟ من الصباح لليل وانايا نقي وهما يزبلوا علينا. اهدر ولا ريح كيف كيف. صح. حتى مواليهم ما رباوهمش. ما رباوهمش. إيه. يضلوا طالعين حابطين والتقربع والعيط خشي رانا ساكنين في كازيرنا. إيه. يا الياقوت سعفي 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 وسعي خاطرك سعفي. شحال نساعف يا سي طبيب، شحال نعيا نسكت ونساعف. هادي على العام وهما طالعين حابطين والتقربيع والعياط ويزبلوا ويزيدوا وكسروا l'ascenseur وحبطوا الدروج والخيوط والبالونات. لا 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 لا، هادي ماشي العيشة هادي. سمحوا لي. اسمع معليش. جبت الفاكهة؟ bien sûr جبت الفاكهة، قلت لي فاكهة، جبت الفاكهة، هاي الفاكهة. قارا. هذا ما لقيت. كنت في الغلا اللي راه، الغلا اللي راه يكوي الغلا، شبيك؟ الغلا؟ معلوم الغلا، ايه. كلها وسعدو. إذا تعرفي سعدي وشنو؟ واش كاين؟ السبيطار j'ai une garde. ايه. ها؟ ايه. إذا عطيتها لواحد آخر. درت مليح، درت مليح، روح تقعد معاه. لا ما بقاتش معاهم انا. كيف ما تقعدش معاهم؟ ما بقاتش معاهم، ما نعرفهمش، ما بقاتش معاهم. دحمان نعاونك. ما تعاونيش، ندير كلش وحدي. روح اقعد معاهم، روح روح. مرحبا بكم. الله يسلمك يا دكتور. صارت لنا بركة. الله يسلمك، الله يخليك. دوكا كنت تعرفوا الدار، هاك direct. كون متهني مرة أخرى، غير كون متهني. مرحبا بكم. الله يسلمك. ألا سمحوا لي نروح نونس دليلة. oui madame، oui دوزي، تفضلي تفضلي، دوزي مدام، دوزي يا مدام. دكتور. نعم. انت عندك cabinet ولا تخدم سبيطار؟ لا سبيطار. سماو سبيطار ديروا فيها كل شيء. عملية جراحية، la rééducation، les analyses، الراديو، tout ça، كل شيء. اوف ça dépend ال matériel. اسمع انتم تشوفوا على ال matériel. اي oui. دكتور الله يخليك، نقدر تليفوني؟ ايه الخارج ولا هنا؟ هنا برك. تفضل راك في دار. صح بارك الله فيك واسمح لي. معليش تفضل. صح. الو السلام عليكم. فؤاد راه هنا. فوتوا لي خويا الله يخليك. صح. فؤاد واش ما عرفتنيش؟ انا شعبان. واش راك ça va؟ لا باس الله يهنيك. اسمع قل لي واش درت في هذيك l'affaire؟ Va ما كاش منها يا شيخ. اسمع ما تنقصلو حتى فرنك. على بالك بلي السلعة هذيك ما كاش هنا في الجزائر. ايه ما كاش في الجزائر. اسمع فؤاد سي خلعو قل له فضلناه كي يجي حبيبنا هذا ما كان، sinon كاين مشتري واحد اخرى يتسنى. ايه قل له ما تحشمش. تحشم منه. شوف فؤاد حاجة واحدة اخرى، اذا حبيت تتصل بيا العشية من 10 والفوق راني في الدار هكذا، اي contactيني. OK نتكلم عليك. ها يبقى على خير. صح. راك شو الخدامين هادو؟ لو كان ما تقولهمش على كل شيء وتفسر ما يديروا والو. كاع كيف كيف. لا لا هذا يتسمى يخدم عندك هذا ولا كيف؟ لا لا ماشي خدام. واشنو مصري يربح خبزته راك تعرف. صح صح صح. صحيت صحيت. قايمين قايمين. صح تولتونا الحطه ما عرفتش ما نقول لكم. لا لا درك كولوا وقصروا. قدامنا قدامنا. تفضلوا تفضلي. ايوا هذا ليا. تفضل السي شعبان. صحيتي الله يخليك. الله يسلمك. ايه بيتزا هذه تاع البيتزيريا هذه. اوه بيتزا هايلة يا. هايلة. بيتزيريا. تفضل السي شعبان تفضل. بصح باينة بنينه ولا غير بنينه؟ ايه بصح تاع البيتزيريا. ايه ماشي ما فيهاش. المهم تكون بنينه هذا ما كان. تفضل. تفضل. بنينه يا. يعطيك الصحة. تفضلي سمير. انت ما عندكش؟ عندك يدك حنينة يا اختي دليلة. ما عندي ما نقول لك. بالله. كول كول يا سي شعبان بصحتك. الدجاج نموت عليه surtout محمر. خليه ياكل خليه. قدامي. كول كول بصحتك كول. انا الدجاج كي يكون محمر ناكله. يعطيك الصحة كول كول. كول. كولي سامية. هاي la pizza. هاي la pizza. لو كان كاع المرضى ياكلوا هكذا شوف ينقصوا ما ياكلوش الدواء. نقول ندوقوا شوية بيتزا هذه. كل تاع البيتزيريا هذه ماشي. بصح بنينه، باينة بنينه. تاع كل البيتزيريا. دحمان، كل بصحتك. يسلمك، انا ما عنديش. الله، البيتزا هذه يعطيك الصحة يا اختي دليله. قلت لك تاع البيتزيريا هنا لتحت يبيع فيها. معليش، هي اللي شراتها يا تعرف تخير. ايه، هي اللي شراتها، إيه. لا، في الشريال تسلكها. يا دكتور. نعم. من l'aéroport، la foire، لل port، للبنكة، والله كان خلاص 24 ساعة ما طيحليش. انا قلت لكم صح، كي نحط روحي قدام العشاء ما نراقي والو، بصح كامل نمسحهم. بصحتك سي شعبان، كل بصحتك. ما تلومونيش. اه والو، ما نلوموكش. قول لي دكتور. انت اللي راك فيها. شوف يا جميلة. سي شعبان، ماذا بك خلينا هذيك الدكتور هذا. معليش. سيد احمد. voilà. من قبل كي كنت نهضر لك على l'aéroport، la foire ولا، بس ما واحد المرة شي سلعه في ال conteneur فيه كل شيء. وكي حليت هذاك واش نصيب؟ واصبت. زوج ماشينات نتاع الطب، ايه، هذوك اللي يصفيو الدم، واش يعيطوا لهم يا ربي؟ تاع l'hémodialyse. l'hémodialyse، حداك الفم وجدد. انا جدد يا. كيفاش؟ إيه، واش عملت بيهم؟ واش كيفاش؟ انا رزقني حاصل. استخبرت وقالوا لي بلي هاد الماشينات ما يجي منهم غير واحد اللي يكون صحاب المهنة. معلوم. ايه. مال انا خممت وقلت ماذا بيا نتفاهم انا وياك. bien sûr. ايه. bien sûr. ندير les cartes، تطبعوا، تمضيه، وهكذا باسمك انت نبيعهم وعندك حقك معايا، غير كنت عندي. يعطيك الصحة يا سي شعبان. ما نخدموش باطل. يا سي شعبان، انا ما ناكلش من هذا الخبز هذا، روح شوف كاش طبيب واحد اخر يسني لك. يا ودي، وكان جات الطباع اللي يسينيو كاين بشكاير. ايه. كاين بشكاير صح، اللي ما كانش هي la moutarde، والله la moutarde هذه. الله يفهم. ça va pas هاد السيد هذا، مهبول هذا، خي حالة يا اخي، يا حبيبي باصينا هذا. هاي وراي la moutarde هذه، خصني la moutarde دوك انا، وراي la moutarde هذه، وراي. خي عبادي، خي درافه يا اخي، سيدي كان حبيت الحبس. كاين 30 مليون، ماذا بيا تدوهم انتوما خير من يديهم واحد اخر. 30 مليون؟ 30 مليون. mais عندك الحق سي شعبان. دليلة. روحي فهمي، روحي. دليلة، وراي la moutarde. دحمان، واش تقول في la proposition ديالو؟ هذا حبي باصينا، حبي يديني للحبس، عنده ماشينات قلال في البلاد، فهمتي؟ l'hémodialyse هذه راهي ما كاش، الناس مساكنه تعاني باش تصفي الدم، ومسيو راقد عليهم، هذا دراكولا هذا تصفي الدم تاع الناس، هذا دراكولا، هذا ما يسواش، هذا يلزم له، كان ماشي على ودك، لو كان ماشي على ود هذيك حبيبتك سامية، شوفي نحكم جدو. justement على ود حبيبتي سامية، الله يعيشك دحمان، ما ديرش عليه، خليه يهضر، خليه يهضر. ايه، شكون هادو تاني؟ خليه يهضر، فاصل يحوس على moutarde alors. شراكي خالتي دليلة؟ لاباس بنتي. قلت لك يما ولا عندك حبات طوماطيس تيجي بابا من الخدمة؟ زوج حبات طوماطيش؟ ايه. دوك نجيبهم لك. صحة. يسلمك. السيد هذا تاعك ما نتفاهمش معاه. دحمان. دوك نجيب لك la moutarde. هاي الفاكهة، هاي. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. ايه، كنشوف فاكهة حنا هنا راهو. على بالي، راني نروح ال marché ونشوف. ماشي غير غلا. با با با. انت ما تكملش عشاتك. انا هذه هي ماكلتي هذه. سامية تفضلي. ما عندك ماكلي. هذه هي ماكلتي انا ما خاطري. مدام. نعم. راجلك ما عندوش l'appétit ها. دائما هكذا كيما راك تشوف. كلت انا ناكل قدامي. قعدي. oui انا ايه نعم ايه دوزوا لي. تفضل سي. قدامي. oui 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 d'accord j'arrive. دوك نجي ندير. non نجيب طوموبيلتي. ايه وجدوا كلش دوك نجي. يا جماعة عندي urgence لازم نروح السبيطار. درك دحمان. درك ايه دليلة واش تحبي لازم نروح. سمحوا لي خدمة. دليلة معليش الوقت هذاك هو حتى حنا لازم نروحوا. Non سامية s'il te plaît ما تقوليش بلي راكم رايحين درك. دليلة هذاك هو لازم، وغدوة راكم معروضين معنا. صاحب شعبان حنا restaurant جديد. اوه مبروك عليكم. راكم معروضين ما تنساوش. c'est bien. ان شاء الله سي خونا ما تكونش عنده une urgence هذا ما كان. ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. هاي. oh ben ça a été un plaisir. الله يسلمك. الله يخليكم. تروحوا انتم ثاني. ايه bien sûr. ايه سامحوني تصبحوا على خير. زيد سي شعبان. سامية. هيا. غدوة. ماشي من اليوم. madame au plaisir. سلامة سي شعبان. سلامة. سلامة. بوب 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 بوب. دليلة دليلة راحت هذه راحت معاهم. مساء الخير. خير. اي اي بابا طولت؟ بابا كانت في واحد الخدمة واحد l'accident. اي اي خدمت اللي خدمت وخليتهم يكملوا. Au revoir. با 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 هاي واش كنتي راقده ولا؟ عييت يا دحمان عييت. انا الحصول نروح نكمل نعاسي. ها ما تنسايش غدوه بابا ما يديو. ها تنسايش. دحمان oui حتى انت ما تنساش. Bye. هاي هذا ما بقالي ما كفاش الخدمة برا نزيد شغل الدار يا لا لا. وبابا ويما غدوة يجو يا دحمان قوم غيطيت تيلا تو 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 تو. يا دحمان غطيها غطي هاد الكشفة علو كانت يما وتشوف هاد la statue يا لا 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 هكذا يا ما كان والو. أوه لي لا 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 لي لا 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 لي لا. على سلامتكم. على من راكم تحوسوا؟ جينا نعالجوا الطبيب. الطبيب ما يخدمش هنا، روحوا له للسبيطار. وعيالو ماهيش هنا. عيالو ماشي طبيبه. انت خدمتك بوليس؟ بوليس؟ ايه. انا ال concierge لهنا. ايه يسلمك. إيه. حنا والدين الطبيب. ايه معرفة الخير. والله ما عقلتكم. على كل حال هي غير كيما خرجت وهو مازال ما جاش. الا حبيتو تفضلوا جوزوا ما بيد يلحقوا. لا لا كثر خيرك. كيما تحبوا كيما تحبوا. يسلمك. تحبوا قهيوه ولا ميها باردة؟ لا لا صحة يا بنتي. صحة. يسلمك. نستناوه هنا. يسلمك يسلمك. وجا الطبيب. على سلامتك الطبيب، مرحبا بك. على سلامتك على سلامتك على سلامتك. بابا يما واش جابكم؟ مرحبا بكم. واش راك يما؟ واش راكم؟ لاباس؟ لاباس. واش راكم في الدروج؟ علاش ما دخلتوش؟ الفوتو نتاعنا ماهيش هنا. معلمه غير كيما خرجت يا نعم. تفضلوا تفضلوا. مرحبا بكم. دخلوا يا وليدي. ادخل بابا ادخل. مرحبا بك. باينين عليكم ناس ملاح تبارك الله تبارك الله. على خير. الله يسلمك. عاش من شافكم. عاش يا بابا بزاف. علاش تسقيو روحكم هكذا؟ علاش؟ شنو هذا؟ حاجة صغيرة هذه. شنو هذا؟ كيف في روحكم هكذا؟ علاش علاش؟ واش مش قوي؟ لا لا quand même. واش راك بابا؟ لاباس شوية. بخير؟ لاباس. راك ظهر عيان صفر ولا كيفاش؟ ايه شوية الحمد. وانت يما واش راكي؟ خير يا وليدي، يسال عليك الخير. الحمد لله. ظهر عليك ظهر. هار عجبتكم الدار؟ لا لا الدار لاباس بها. ايه صحيت. واشنو خممتو عند الدراري؟ دراري واحد كيفاش؟ دراري مازال يا يما مازال دراري بوقتهم بوقتهم. واش من الوقت بقالك يا وليدي؟ عندكم 5 سنين زواج وراك فايت 40. مشروبات؟ ها بابا؟ راني عطشان شوية. عطشان ها؟ بس تحب الكازوز؟ شوية. نجيب لك شي كازوز. هو غير عطيلو الكازوز وخليه. نعرفو يا يما نعرفو نعرفو يا يما. واش عجبتك دار وليدك؟ الدار لاباس عليها. اهضر لي على مولات الدار. مولات الدار؟ واش بيها؟ كيفاش واش بيها؟ المرأة اللي ما تحكمش دارها تقول لي واش بيها؟ ما تبدايناش ولا هما متفاهمين هكذا. انت واش دخلك؟ هكذا حتى نتوحشوكم. احنا اللي توحشناك يا وليدي. يا يماك تعرفي مع الشغلات مع الخدمة مع صح يا وليدي. ال matériel هو قليل هاكي تشوفي رانا بابا ما تكترش في الكازوز. ها؟ لا شوية ياك ما تكترش يرحم والديك. صح هو على الكازوز ما يصبرش عليه. نعرف يا يما ما نعرفوش. نعرف. ما لا سامحوني انا عندي شوية شغل كملوا ونرجع. سامحوني. سماح. الشيخ روح ضرب طلة في الكوزينة. واش كاين؟ واش به وليدي؟ واش كاين؟ ايه واش كاين؟ ايه روح تشوف بعينيك. هو داير طابليه ويدوزن ويحرك في القدرة. واش فيها؟ إلا غاضك روحي عاوني. معلوم. ايه روحي. ويا ليل لا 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 لا. شو راك دير؟ يما خلعتيني. هات ديك الطابليه يا وليدي. لا لا يما لا لا لا. هذه خدمة النساء ماهيش خدمة الرجال يا وليدي. روحي تقعدي اليوم راكي ضيفة. روحي يا يما روحي. أنا موالف أنا موالف. روحي يا يما روحي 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 يا يما. راك موالف؟ موالف يا يما هاكي تعرفي. روحي دوزي يا يما دوزي. الله يزيد لك. يسلمك يا يما يسلمك يرحم والديك. روحي يا يما روحي اقعدي مع بابا. روحي ما تخليش وحده روحي. يا لا لا. واش بك؟ يا حبيت نعاونو. قال لي انا باللي راني موالف. اسمعي، شدي ذاك الفم ولا نكسرولك. لو كان انا ندير لك هكذا تقبل؟ اسكتي اسكتي، راهي جات بنت الناس. عالسلامة عالسلامة عالسلامة. لاباس، كي راكم؟ مرحبا. عالسلامة، كي راكم؟ عالسلامة عالسلامة، كي راكم؟ اهلا. لاباس؟ كي راكي بنتي؟ الحمد لله. كي راهي باباك؟ لاباس. كي راهي يماك؟ لاباس، وانتم؟ لاباس. لاباس، الله يسلمك. الحمد لله. الله يسلمك. واش سكنان عجبتكم؟ الله يبارك. حالة. إيه. الله يزيد ولا ينقص. يسلمك، وقيلا طولت عليكم. طولتي لا. بزاف يا بنتي. يا سمحوا لي، حصل انا رحت للجامعة عاد تقريبا. دحمان وراه راهو في المطبخ. اوه يكون راه قايم بها. سمحوا لي سمحوا لي. واش راكي بنتي؟ واش راه باباك ويماك؟ بتشقلها عينيها. صلي على النبي، راكي تدخلي في روحك في الشيء اللي خاطيك، وراكي تخسريها مع وليدك. يا دليلة يا دليلة، هكذا بطيتي هذا الشيء كامل. ايه واش تحبني ما نروحش؟ تعرفي ما مش كاكا، علاش هكذا؟ Alors احكي لي كيفاش la réunion. Très bien très bien، oui انا فرحانة بزاف بزاف يا دحمان. كي تحبي حاجة انتيا، كي تحبي حاجة. وانت واش درت؟ راني دوزنت. كلش راهو هنا، ما تزيدي لا ملح لا خل. Très bon très bon. انا نقعد معاهم ومن بعد انتيا نيا معاهم. انا دحمان يعيشك، كمل انت، انا je ne touche à rien. كمل كمل يعيشك، كمل كمل. تعرفي واش جابوا لك؟ واش جابوا؟ دوك نروح نجيب لك واش جابوا لك. شنو هذا؟ هذه بقرة، هذاك صندوق. شنو هذا؟ بعدوا عليا، وهذا لا جابوه. جابوه بالك شراوه يعاودوا يديوه للبلاد ولا. فكرتيني. خير. السكنة جديدة لازم لها ذبيحة. سليم سليم، لا قبل. ناس زمان يقولوا سيل الدم يروح لها. صح يا بابا، صح صح. شوف يا بابا، لو كان ذبحوه برا ماشي خير. ايه برا bien sûr. لا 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 لا، ذبيحة لازم في دارك. صح. ايه الذبيحة لازم في الدار ماشي برا. ها بابا واش تخمم؟ ذبحوه هنا في الدار. Ça va pas، ذبحوه برا، يلا روح ديه برا. شو يا بابا نذبحوه برا؟ شوف صح، نذبحوه هنا. ايه ونرموه من التاقه. يتخبط برا. يعطيك الصحة. أيوة. شوفي نذبحوه هنا ونضربوه جدو كان من التاقه يتخبط برا. واش تخمم؟ يعطيك الصحة، باش الجيران يقعدوا يتفرجوا فينا. Ça va pas من التاقه. Non non non، ما تذبحوه هنا، ما ترموه من التاقه. واش عندك الجيران؟ سليمة بس لا دوك نتفاهموا غير الجيران. والجيران واش عندنا في الجيران حنايا؟ شوف يا بابا، شوف دوك نذبحوه. ايوا غدا دوك نذبحوه، بصح ماشي دروك وماشي هنا يا بابا. وكان تحب يا بابا نذبحوه قدام الباب برا، بصح برا ماشي هنا بعدا. هنا نذبحوه هنا بعدا، ما نذبحوش هنا. الدم برا. والدم برا. لا سيل الدم هنا. الدم يسيل هنا. لا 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 برا. تليفون بعد عليا الموس. صح. بعد عليا السردوك والموس. دوس تروح العين. دوس خلاص خلاص. ويزيد البركة. يعطيك الصحة يعطيك الصحة، هذا كلام صواب يا بابا. سامية واش راكي حنونتي؟ Ça va؟ واش بيا؟ ايه كنت تشوفي الحالة اللي راني فيها. غير الخير اليوم. على بالك والله غير نسينا كامل. مزيان اللي فكرتينا. ايه ال rendez-vous تاع ال restaurant ايه على 7:30. صح حنونتي، ومن بعد نجو ان شاء الله بالسلامة. سليمة بس دس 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 اسلم بالعقل بالعقل. اش قلتي؟ لا لا برا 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 برا. دوك نذبحوه دوك نذبحوه دوك نذبحوه يا بابا، دوك نذبحوه. عطيني هذاك الموس، تجرحك شي واحد ولا تجرح. ما تخافش عليا موالف انا. لا لا يا بابا ما تلعبش الموس. شوف روح تقعد مع يما. صح. وحنا دوك نجيو. روح يا بابا. هيا صح، دوك نديرو تاويل باه يدير البركة. ان شاء الله ان شاء الله. اوه شكون؟ بعد عليا سامية. واش تحب هذه ثاني؟ واش تحب؟ واش تحب تسوي؟ نسيت ال rendez-vous تاع ال restaurant. Oh là là. Oui. Oh là là. كيف نديرو مع باباك ويماك ها؟ شوفي، نروحوا عند سامية ونديو هاد السردوك معانا. واش بركة بركه، بعد عليا السردوك، ça va pas. لا. لا لا، bien sûr لا لا، خمم مليح، c'est sérieux. وش بيك؟ راهي قريب الوقت، كيف نديرو معاهم؟ عندي فكرة. هيا. لو كان نديوهم معنا ماشي خير؟ وشنو؟ والله غتتمسخر، انا حابة نحي على خاطري، ها ماشي نديهم معايا. D'accord، شنو نسوي؟ نخليهم هناك؟ شنو نسوي؟ شنو نسوي؟ شنو نسوي؟ انا جاتني فكرة دحمان. يا ربي خرج على خير يا ربي. دحمان يعيشك، هذوك الكاشيات اللي جبتهم. واش من الكاشيات؟ واه نسيت الكاشيات اللي جبتهم معاك. تاع الرقاد؟ ايه تاع الرقاد يعيشك. واش بيهم؟ رقدهم رقدهم يعيشك، 3 سوايع برك. يا بركاينا نرقدوهم. ايه واش فيها؟ يرقدهم 3 سوايع برك ونجو. ايه هاي قريب الوقت، ودرك درك درك. دحمان نرقدوهم بعدا. ايه واش فيها؟ هي كي يرقدوا برك و déjà معيانين وجايين من السفر. بصح ايه معيانين دوك ايه. ايه ايه بعدين باش تيك راهي. ايه ها ولا غتريحهم يريحوا هذيك، احنا نروحوا ونرجعوا. دير لهم زوج زوج ها صح. هات. شديه دوك يطير، شديه. حاب ينقب لي. شديه. يا لا لا يا لا لا، مرحبا بكم. بكم، الله يسلمك يا وليدي. واش تخمم يا بابا لو كان وسيوة تاعي؟ بالنعناع. بالنعناع وما لاباس. وانا نوض. لا لا بابا اقعد اقعد، انا نواسي لك اللاتاي هنا. بصح كيما علمتك انا. ايوا كيفاش نعمل؟ ما نعرفش حاجة اخرى، هذيك هي la méthode تاعك. باه نقعد راسي. يعطيك الصحة يا بابا. دوك نواسيو تاعي هو يا يما. اتهلا. علاش ماشي مرتك ديرو توجدو وتجيبه لنا؟ ايه ما تعرفش هذيك، ما تعرف والو يا يما، مكسرة، ما تعرفش ما تعرفش، تعرف حاجات صغيرين هكذا تاع يا تاي لازم تمعليم. نعم. تمعليم كبير ماشي تمعليم صغير. هذه ما تعرف دير والو. Si تعرف، بس اتاي خطيها، ما تزغدوش دوك ندير لكم اتاي. ديك الوخده. واش بيك؟ Mais c'est un sauvage هذا السردوك، c'est pas possible. Oh là là، هذا كلب ماشي سردوك هذا. تشوف. سريع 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 سريع. اسمعي، انا جبت الامانة. وراي. انا في مكتوبي، اسمعي ردي بالك، بالعقل بالعقل، ردي بالك. ما تخافش ما تخافش ما تخافش. شتي صغار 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 بيهمهم كبير هادو. لا. هادو اللي يرقدوا الافيال ويرقدوا السبوعه. والله غير صح. شبيك؟ شوفي ردي بالك، ديري لنا تاي وحطي زوج حبات في ليت لما. Parce que نديرهم في لاتاي. لاتاي. زوج. زوج إيه، زوج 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 يكفي زوج، ردي بالك ياك. ورا داك السردوك وراه. دير راح لل salle de bain هذاك السردوك، ما نقدرش نكبدو، انا نقول لك الصح الساعة، روح شوف واش دير له. هذا سردوك propre. اوه. خلي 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 انا نروح خير ان شاء الله. شكون تاني؟ قال لك زوج حبات، هادو يلزم لهم ربعه هادو. الحاجة. مساء الخير دحمان. مرحبا بك مرحبا بك. جيت نتليفوني لوليدي عبد السلام. ياك غير الخير؟ لا لا غير الخير يا وليدي، ها هو ال numéro. صح، ما تبطيش خاطر والدي راه هنا. ايه. يا معليش على كل حال، دوزي دوزي. مساء الخير عليكم. خير. مساء الخير، مرحبا بكم. الحاجة واش راك؟ ها انا كيما حب ربي يا وليدي. والدواء هذاك نفعك؟ شوية. ما نقولكش لا لا. لا ولا ماشي مليح، نعاودوا نسي واحد اخر. انت اللي تعرف يا وليدي، انت الطبيب. الو. الو عبد السلام، اسمع يا وليدي، انا جيت نتليفوني لك باش نقول لك راهي زادت خرجت. ايه هاد الخطرة راحت عند الحفافه وبلا ما تشاورني. اسمع انا اقول لك الصح الصح، الا تقول انا وانا اروح ليها وتفاهم معاها في الدار، سمعت؟ واش نقول لك يا اختي، هبلتني هبلتني، غير كلام الناس يكفيني. وسعي خاطرك، ما عندك ما ديري. هذا هو القوم الجديد. لا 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 قوم جديد ولا هادي، احنا في وقتنا ما كناش هكذا. واش نقول لك يا اختي، حصول سمحوا لي انا نروح، نخاف لا يجي عبد السلام وما يلقانيش. اقعدي تشربي حاجة. لا لا صح، يكثر خيركم. بقي على خير دليله بنتي. بالسلامة، قعدي معنا تشربي. لا لا يا بنتي، نخاف عبد السلام يجي وما يلقانيش. بقاو على خير. بالسلامة، وسعي خاطرك. ايه عاونيها هاكي. معليش معليش. ها ولات. لا تاي هو بصح فيه بنة spéciale. راني معاك. ايه وين راه عقلك؟ عقلي كاع في ذيك الحية. مازال لك مع ذيك الحية؟ مازال. mais انتي معاك ماهيش راح تفرق. يا اخي ستوته يا اخي. دحمان راك هايل. بركي بركي ما تمسخري، بركي بركي. والله غير صح. الساعة تاعي وراي. الساعة تاعك، الساعة table de nuit، ياك حطيتها انت البارح في الليل. ما حطيتهاش انا البارح في الليل، كي حطيتها؟ الساعة هنا نضربها ماشي في table de nuit. انا حطيتها معليش. Voilà. Voilà. جيب لنا نسكن الكرافاطة. نحيدك نحي ما تعرفي والو. كرافاطة spéciale كتبت عليها هذه. ما تنسى والو انت. حقا دحمان يرحم بابك، داك السردوك ما تخليهوليش هنا في الدار. ها ذبحوه ومدوا لي ياقوت، بصح ما تنساش تجيب لي واحد طايب. D'accord شوفي نذبحوه بصح ولا تشدي معايا. لا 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 تعرفني ما نحبش الذبيحة، انا ما نحبش نشوف الذبيحة. D'accord يا لالا je m'occupe d'accord. خلاص bon j'arrive، هاني نسقم روحي ونجي. واش راكي ديري؟ انا حابة نبدل الربه. راكي مهمة هكذا. نروح هكذا؟ قمر الزمان شبيك. دحمان هي وليدي. واش كاين؟ يا وليدي واش وعلاش هذيك الحية راهي مغطيه؟ ايه علاش غطيتوها؟ ايه هذيك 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 ايه هذيك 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 تاع وحده حبيبتها. ايه oui تاع وحده حبيبتها تضيق في دارها، قالت حطوها في داركم. إيه حصلنا بها راكي تشوفي. هي صندوق ما فيه والو، توالق وكواغط والعجايز انا حصلت بها بالك غدوه ولا غير غدا تجي ما كان والو، ما كان. اشربي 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 لاتاي بابا، مليح لاتاي. واش تخمم؟ ها؟ اشربي يما مليح لاتاي مليح. راني نشرب يا اشربي وليدي. دوك بصحتكم، اشربوا اشربوا. Pas possible، شو مدخلك؟ ورا هاد الهم هذا، راك هنايا، راك هنايا. شفتك يا حناش، اي شفتك يا اي الدرب درب هاي. تيرارا ترارارا. يا لا لا يا لا لا يا لا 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 لا. واش فريتها؟ فريتها. يعطيك الصحة. هذا مالا شوف، روح ديه الياقوت وجيب لنا واحد طيب خف. D'accord، شوف، هو يتضارب، هو انا نتضارب وهو يتضارب. خلاص، خف لنا، دوك ينوضوا. شوفي، شدي، شوفي، شدي. هذا الموس هذا ما تنسايش مسحيه مليح وحطيه في المكتوب تاع بابا، d'accord؟ ايه، معليش، هاك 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 هاك. تديش انت، ديه. لا، دير الياقوت. دي انا. إيه. انت انت خلاص. سخونة سخونه. mais راك طويل، شوف شحال الساعة. جا جا، سخونة تدوزنا. روح ديرها في الكوزينة ويلا يلا. هاي هاي هاي، خلينا منهم مزيان. شعل الضوء حمان. Oh, c'était formidable. لا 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 لا. يا أخي الناس. لا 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 لا، mais c'était bien دحمان. والدينا، يرحم والديك. خمزلهم راقدينك، تشوف. دواء. Oh oui, c'était bien دحمان، c'était bien. C'était formidable. سكت علينا، روح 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 روح. لا لا. اوه ها يا أخي الناس، يا أخي vraiment, mais alors, mais alors تعرفي لو كان زدنا ساعة كنت نرقد في الطابلة. دحمان، شفت الطوموبيل تاع شعبان؟ بابا بابا، mais alors اخر طراز، toutes options. هذاك النهار اللي تحكم يقابل ال juge toutes options. بصح انت والله ما حق عليك، الراجل كان يهضر معاك gentiment وانت قاعد تمسخر به وتقعد به. اسمعي، هذاك حاب يدير الحبس، حاب يباصينا هذا. الحبس؟ حبسين، الحبس حبس. وش بيك دحمان؟ على بالك ارواح ودخل للحبس، وش بيك؟ الراجل حب يعاوننا. ايه. ايه، غضناه كي شافنا بهذيك الطفطفه. هذيك طوموبيل تسميها طوموبيل؟ 5 سنين يا عجبه وحنا نخدموا ما قدرناش نبدلوها. غضناه، حب يساعدنا، c'est gentil. اسمع، انا الطرافيكات الدخلات والخرجات خاطيني، ما تربيت هكذا هاي. Mon Dieu، دحمان. اه. شت سامية؟ اش بيها سامية؟ بابا، هذاك الذهب منين يجيبوا هذا الشيء كاع؟ دوك الخواتم بلا حساب، ديك la gourmette، شوف دحمان، la gourmette تاعها من لهنا هاك. يا دليلة يا دليلة، زعما انت يا بروفيسور تهضري هاد الهضرة هادي؟ Je suis une femme، وكاع نسا يحبوا الحطات والذهب، c'est normal. راكي كثرتي la dose ها. شنو la dose؟ هادي قتلتيهم، ما رقدتيهمش هادي. ايه، غمسيتهم. هاي. راح تشوفهم. إيه، معلوم، خلوهم هيداك. يما، هي بابا، والو، ça y est ça y est ça y est. Ça va دحمان؟ Non, ça y est. يما. دحمان. شنو؟ سردوك. جيبها جيبها. بحلاه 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 بحلاه، هو يطير. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دحمان.